إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشركون هذا ذكر مبارك من الله أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل كنا به عالمين إذ قال لأبيه قومه ما هذه التماثيل أنتم عاجلون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال بل كنتم أنتم آباؤه في ضلال مبين قالوا وجدنا الحج من دون الله قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا قيل لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآياتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم قال له إبراهيم قالوا ابعثوا إلى أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أنت فعلت هذا بآياتنا يا إبراهيم قال بل فعلوا بهم هذا فسألوا إن كانوا ينطقون فرجعوا بأنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكثوا على رؤوسهم لقد أنتم هؤلاء ينطقون قال فتعبدون من الله ما لا ينفعكم شيء ولا يضركم فلكم لما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأبراهيم كذبناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا من الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب ونافلة وكلا جعلنا صالحين جعلنا من متين يهدنا وحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوطا آتينا حكما علما ونجينا الطريق التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوما فاسقين إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين إنهم كانوا قوم سوء فاسقين ودخلنا في رحمتنا إنه من الصالحين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا الغالبين ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين وداود وسليمان يحكمان في الحاسبنا في يده غنم وكنا عليكم شاهدين ففاهمنا سليمان وكنا أعطيناه حكما مبينا وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا الطير وكنا فاعلين وعلمنا سنة لكم لتحضروا من بعد ولا تشاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى أرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين والشياطين يغوصون ومن يغوصون له يعملون من ذلك وكنا للحافظين وأجبنا دارتهم أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر ما آتيناه له رحمة من عندنا وذكرى للعالمين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وظنوا إذ ذهب مغاضبا فظن أن لم نقدر عليه فنادى في الظلمات لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من غم ذلك من المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه بالعظم فرحا ظهر العظيم فاستجبنا له فكشفنا ما به من ظلم ما بينات فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والذي يحسن فرجها فنفخنا فيه روحنا وصدقت فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها أبناء للعالمين وإبراهيم إن هذه أمتكم أمة ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران ثاني وإنا له كاتبون وحرمنا قرية هلكناها أنهم لا يرجعون
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج من كل حدب ينسلون واقترب البعض الحق فإذا شاخص الأبصار منذروا يا ويلنا كم كنا في غفلة من هذا ولكنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم أنتم لها باردون لو كان هؤلاء آياتنا وارضواكم فيها خالدون لهم فيها زفير فيها لا يسمعون الذي خلق لهم مثنى أولئك ما يعبدون لا يسمعون حديثها وهم في مشهد أنهم خالدون لا يحزنهم الفضل الأكبر وتتلقى أولئك هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق من جوابنا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعض الكلام أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكنا ما في فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فلا تمسكون أسرا وإن أدري قريب أم بعيد ما توعدونه يعلم الجار من الصغر ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قالوا رجح بالحق وربنا الرحمن المستعان ولا ما تصفون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تظل كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان يريد وقدر عليه أنه من تولاه فأنه يذله ويهدي إلى عذاب السعير يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا أخرجناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة غير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد لكي لا يعلم من بعدهم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله حق أنه يحيي الموتى وأنه لا كل شيء قدير والمستعارات الله فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس يجادل في الله بغير علم لا ولم لا إله ينير صانع الدين الله له في الدنيا حزن يضيق يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدر كذلك أن الله ليس بظلام للعبيد ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير نطغى من أصابه فتنة انقلبنا وله حسرة الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين يدلنا ما لا يدله ولا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد ولو ضل أقرب من فعيل يسمعنا وليس عجيب إن الله يدخل الذين آمنوا بالصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يحب المؤمنين من كان يدل أن ينصر الله في الدنيا والآخرة ينصر بسبب الإسلام يقطع قال ينصر هل يذل كيف ما يغير كذلك أنزلنا آيات بينات لا يهدي من يريد إلا الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين يشركون من الله يخرجونهم يوم القيامة إلا الله على كل شيء شهيد. هذان حسنان اختصموا في يقين والذي كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم حميم يصهر ما في وجوههم والجلود لهم مقام من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا من صالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور
من ذهب والألوان لباس فيها حرير وهدوء إلى الطيب من القول وهدوء إلى أسرار الحميد إن الذين كفروا يصدون عن سبيل الله المسجد الحرام الذي جعلنا للناس سواء فيه برباد ومن فيه الحاد مثل من العذاب عليم وإذا وضعنا على إبراهيم مكان بيت الله فيه شيئا وطير بين الطواهين والقائمين والركع السجود وأرسل في الناس حجيات ورجال على كل داميات من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم يذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة ليشهدوا منافع لهم يذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تحتهم ويقولوا ومن يتبعهم الأولاد ذلك يعظم حرماتنا فوحل وحلنا لما إليكم فاجتنبوا مثل الأوثان ويكون قول حنفاء إلا عباد المشركين إلا كأنما خر من السماء فتخطفه السيل أو تهوي به في مكان صحيح ذلك يعظم شعائر الله من تقوى القلوب فإلا من تقوى القلوب هي منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العظيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا الله على ما رزقهم بهيمة الأنعام فإلى ما أخذ فلو أسلموا وشروا محمدين الذين ذاذلوا الله ويذكروهم والصابرين على ما صاروا ومقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاتقوا النار يا أسراف فإذا وجبت جنوبها وكلنا واطعوا القانع والمطر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينال التقوى من الله سخرها لكم تذكروا الله على ما داكم في المؤمنين إن الله يدافع الذين آمنوا إن الله لا يحب كل حوان كفور أذن للذين يقاتلون إن الله وإن الله لا يحب القدير الذي يخرج من ديارهم بغير حق إلا أن يكون ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم لهدم الصوامع وبيعهم وصلوات موسى يذكرون الله كثيرا وينصر الله من ينصر الله لقوي عزيز الذين مكناهم لقاء صلاة والزكاة وأمر بالمعروف ونهوا عن المنكر ولا يعتذرون وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت الكافرين ثم أخذتم فكيف كان نكير فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فيها وزناهم كافر المعطل كفر المشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمل الأبصار لكن تعمل القلوب الذين يسلون ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله العذاب إن يوما عند ربك كان مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاذين أولئك لهم عذاب من رجز أليم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاذين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم من آياته والله ولي حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فيضل في قلوبهم مرض قاسي قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذي أوتي العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم فإن الله لا يهدي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم العذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في
في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليغفرنهم الله أجرا حسنا وإن الله له خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك من عاقب ما عوقب به ثم بغي عليه لينصره الله إن الله لعفو غفور وإن الله لعفو غفور ذلك لأن الله يريد النار في الليل وهو عليم في الليل وأن الله سميع بصير ذلك لأن الله الحق والعلم من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله من السماء أن تصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك به في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس رؤوف رحيم وهو الذي يحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا منسكا مناسكا لا ينازعنك في الأمر إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم وإن جاءوك فقل لهم ما تأمروا الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضربوا مثلا فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله ليخلقوا ذبابا ولم يجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يستفي من الملائكة رسلا من الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم إلا تدعون يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا بالله حق جهاده هو اجتباكم ما جعل عليكم في الدين من أهواء ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قلوب هذا ليكون لكم شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس إذا أقيموا الصلاة والزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. جزاك الله